السلام عليكم، ازيكم يا بنات؟ معاكم نسرين من مطبخ طبخ واكتر مع نسرين. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض السمك البوري المشوي بالرده. طريقه سهله، شايفين قد ايه شكله يجنن، وبامانه كمان طلع طعمه يجنن. بس لو اول مره تشوفي القناه عندي، انزلي على زر الاشتراك اللي هو بالاحمر واضغطي عليه، وبعد كده فعلي الجرس اضغطي عليه عشان يوصلك اشعارات بالفيديوهات اللي انا بنزلها اول باول. اول حاجه انا غسلت السمك بتاعي كويس جدا وفتحته كده من غير ما اكون شلت القشر بتاعه اللي بره او اي زعنفه فيه. تمام. نضفته كويس جدا كده، وبعدين شلت الخياشيم، لقيت فيه بطروخ ركنته على جنب، ده ما بيترميش. هقول لكم بيتعمل ازاي، استنوا معايا لاخر الفيديو. بعد كده نضفت السمك بتاعي كويس جدا من اي حاجه سمره جواه، والخياشيم طبعا عشان كل ده هشيل مكانه واحط حشوه. الحشوة دي كانت عبارة عن طماطم وفلفل وكزبرة وبقدونس. تمام. عليهم معلقة هريسة شطة أو قرن فلفل حامي، ومعلقة توم مهروسة كبيرة. تمام. بهارات سمك طبعا احنا عارفينها، كزبرة وشطة وكمون، ومعلقة ملح كبيرة، وعصرة ليمون. حطي ليمون الكمية اللي انت عايزاها، ليمونتين 3. السمك بيحب الليمون يعني، فمش هيأثر معاكي في الطعم. هنقلب كل الخلطة دي كويس جدا، ونحشي بيها السمك بتاعنا. هنغلف السمك بتاعنا ده بايه؟ برده. الرده دي بنجيبها من عند العطار، رده خشنه لشوي السمك. تمام. انا حشيت السمكه بتاعتي كويس جدا بالخلطه دي. اللي طبعا الخلطه دي ينفع طبق سلطه يتاكل لوحده كده جنب السمك من غير ما نحطه جواه. بعد كده جبت صاجة على النار. الصاجة دي انا جبتها من سوق الحدادين، هي بطول البوتاجاز كله، يعني واخدة نص البوتاجاز على الطول بتاعه. حطيت عليها معلقتين زيت. تمام. بس استنيت طبعا لما سخنت جدا وحطيت عليها الزيت، علشان السمك بتاعي ما يلزقش وما يعملش دخان كتير. شايفين انا رصيت الصاجه بتاعتي، هي ميزتها ان هي بتاخد كميه كبيره، كان ممكن احط عليه 5 سمكات بس انا حطيت 4 بس، علشان تبقى النار واخده كل السمك بتاعي. تمام. معلقتين زيت صغيرين كده، واحط السمك بتاعي، ما احاولش اقلب فيه غير لما ياخد لون من تحت، واطمن كويس انه اتحمر من تحت علشان يطلع معايا من غير ما يلزق. هو اساسا معلقتين الزيت هيخلوه ما يلزقش معاكي، بس للامان ما تشيلهوش، وانت يعني بعد مرور 3 4 دقايق هتلاقيه اخد لون من تحت. بعد كده بقى هقلب فيه، شايفين اخد لون من تحت اهو اتحمر. هقلبه بقى على الوش التاني، واستنى برضو لما ياخد لون بنفس الشكل ده كده. هضغط عليه ضغطة بسيطة علشان يلزق على النار او على الصاجة بتاعتي، عشان اضمن ان هو هيستوي من كل الجهات. هقلب السمكة بتاعتي بالراحة خالص. السمكة هتلاقيها نشفت معاكي كده، ما تقلقيش خالص. احنا بعد كده هنغطيه بصينية علشان ونوطي عليه النار، هو كده النار عالية، لمدة 3 4 دقايق على الوشين. يعني 3 دقايق على الوش ده نار عالية، و3 دقايق على الوش التاني. تمام. بالشكل ده اضغط بس عليه كده، والنار بتاعتي عالية من تحت. السمكة دي ما اخدتش لون، بس هي عشان انا حاطة زيت هي اتقلبت معايا، بس عشان برضو وصل لها حرارة كويسة. انا مش هشيلها طبعا على اللون ده، انا هخليها تاخد لون زي السمك التاني بالظبط. تمام. شايفين؟ بعد كده جبت صينية على قد السمك، يكون تغطي السمك، هحطه عليها كده، واوطي النار بقى. في الوقت ده لازم اوطي النار لمدة دقيقة. هضغط على السمكية كده، هلاقيها طريت على ما كانت قبل ما احط عليها الصينية. تمام. اضغط عليها بالراحة كده، الاقيها طريت شوية. اعلي النار تاني عشان تطلع معايا بقى وتبقى ناشفة، ما تبقاش طرية كده وتتكسر مني. شايفين؟ علشان تضمني السمك بتاعك استوى ولا لا، اعملي تيست على واحدة كده، افتحيها يعني وصلي لغاية السفاية اللي في النص دي او السلسلة اللي في الظهر بتاعتها دي، هتلاقيها استوت واللحم بقى لونه ابيض كده، كده تضمني ان السمك بتاعك كله استوى. هطلعه بقى في صينية. كل اللي استوى هطلعه، واللي ما استواش هنقله على الحتة تكون فيها النار قوية شوية. تمام. دي اخدت لون هنا، العين الاولانية دي عندي عالية شوية عن اللي ورا، اللي ورا نارها متوسطة، فانا نقلت السمكية هنا. هفضل بقى اقلب فيه زي ما احنا شايفين بالشكل ده، واضغط عليه ضغطة بسيطة خالص، علشان خاطر اضمن ان النار واصلاله كويس جدا.
انا كملت بقى، شايفين شلت السمك الاولاني وبعد كده حطيت غيره، وهعمل فيه زي ما عملت في التاني. السمكة دي كانت ما شاء الله كبيرة شوية، انا كنت جايبة حجمه كبير. فهقلبها على ظهرها، يعني جنابها كده تبقى في الجناب زي ما احنا شايفين، بحيث اضمن ان هي كانت تخينة ما شاء الله شوية يعني، فهضمن ان هي تكون استوت كمان من الظهر، ما يكونش من الجناب بس. وبرضو هحط عليهم الصينية وهوطي النار حبة صغيرين. بعد كده، بعد السمك بتاعي ما طلع وهو سخن، التاني لسه على النار اهو. احنا شايفين العدد اللي فات كانوا 4 الأولانيين اهم، والتلاتة التانيين لسه على النار. هعمل له دقة عبارة عن كوبايتين مية، معلقة ملح، معلقة بهارات سمك، ونفس الخضار اللي هو كزبرة وبقدونس، تمام، وقرن فلفل حامي وبس، وراس توم بقشرها. راس توم انا دقيتها بقشرها، شلت بس من فوق القطعه اللي فوق اللي هي الشرشوبه اللي بتبقى فوق دي، والحته اللي بتبقى تحت، ودقيتها بقشرها حطيتها على الخلطه دي. تمام. بعد كده هصفيه من الميه الزياده اللي فيه، هو المفروض يتحط في مصفى تكون طويله، بس انا ما كانش عندي مصفى عشان احط فيها السمك بالطول كده، عشان ايه ما يتكسرش. لو كنت حطيته في مصفى مدوره كان اتكسر. البطروخ بقى حطيت عليه معلقة توم مهروسة، وقرن فلفل حامي، وبهارات بهارات السمك، على نفس الطاسة اللي انا شاوية فيها من غير ردة ولا حاجة. وقعدت اقلب فيه، ما شاء الله كان طعمه تحفة، بجد تحفة. ما بياخدش دقيقة على النار تقعدي تقلبي فيه، شايفين كله بيتجمع حوالين بعضه كده، بيبقى عامل زي الصوابع الصغننة، بيبي فينجر كده صغننة خالص، وشكله وطعمه جميل. انا بتهيالي ان ده كافيار يعني. تمام. هقلب بقى بالراحة عليه كده، اديله بس حوالي زي ما قلت لكم دقيقة على النار. تمام. ده بقى ممكن تعملي عليه شوية سلطة طحينة، شوية سلطة خضراء تحطيهم تحت ويتعمل سندوتشات، بجد كان طعمه تحفة. هقلب فيهم بياخدش وقت خالص زي ما احنا شايفين كده. وهيبقى عندنا احلى كافيار ممكن تعمليه بايديكي، وسمك طبعا مشوي طعمه تحفة وجميل جدا. بعد كده، ده السمك بتاعنا حبايبي بعد ما خلص، انا غرفته بالشكل ده. ده كان الفيديو بتاعنا يا بنات النهارده، يا رب الفيديو يكون عجبكم. طبعا لو اول مره تشوفي القناه عندي زي ما قلت لك، شيري الفيديو واشتركي، اعملي اشتراك للفيديو، اشتراك للقناه، وفعلي الجرس. حبايبي بحبكم في الله.